يعني غتعوض هنا اكس ايكغيك زد اكس ايكغيك زد، يعني غتعطيك اكس اس 2 زائد ايكغيك اس 2 زائد زد اس 2. ويونا متنساوش الجذر المربع. متفقين؟ اي فوا اي يعني غتعوض ليا هنا غيولي نفس الفيكتور، يعني اكس كان هنا اكس بريم، دونك هنا هادو اكس بريم و ايكغيك بريم زد بريم غيبقاو اكس ايكغيك زد، يعني اكس فوا اكس يعني اكس او كاري، ايكغيك فوا ايكغيك يعني ايكغيك او كاري، زد فوا زد يعني زد او كاري، زد او كاري عفوا، وبيان سور جذر المربع. متفقين؟ صحيح، يعني بيان سور هذا هو منظم المتجه بيان سور اي. دونك دابا غنشوفوا المسافه ما بين جوج ديال النقط اللي كينتميو للفضاء. دونك يعني باش كنقول نقطه كتنتمي للفضاء كذلك بيان سور باغ اكزومبل ام كتنتمي للفضاء. متفقين؟ بيان دونك بيان سور غنفهموا مزيان دابا فاش غنعطيكم يعني واحد التمثيل باش تفهموا معايا. قبيله قلت لكم مثلا اي غناخذها هي ابي ياك. متفقين؟ باش نعطيكم واحد الحاجه باش تتخيلوا معايا. دونك شوف معايا المسافه بين النقطه ا الاحداثيه ديالها هي اكس ا ايكغيك ا زد ا، والنقطه بي الاحداث ديالها اكس بي ايكغيك بي زد بي. قلت لكم المسافه دونك هي المسافه شنو هي. دونك مثل هادشي صعيب ماشي شي حاجه صعيبه. دونك هادشي بيان سور الخاصيه اللي كندير لكم هنايا بيان سور التمارين كتخدم بهذا الشيء. اوكي يعني فاش كيقول لك المنظم المتجهه اولا الجدار السلمي اولا المسافه بين نقطتين كتستعمل هذه الخاصيه. اوكي اولا هذه الخاصيات. متفقين؟ دونك شنو هي المسافه؟ المسافه تو سامبلومون ا بي، وقلت لكم كذلك هي بي ا. ما عنديش مشكل نقلب هنا الحروف. متفقين؟ ما عنديش مشكل في الحروف نقلبهم. تو سامبلومون شنو كتساوي؟ يعني تصور معايا دابا اي كتساوي ا بي. دونك بيان سور لا عقلتوا معايا في الاعداد العقديه، ما عقلتش واش عقلتوا معايا ولا لا. دونك تو سامبلومون يعني فاش كنقول متجه اي كتساوي ا بي، بيان سور اي لي كومبوزون ديالها هما اكس ايكغيك زد. متفقين؟ يعني هاهما درتهم لك هنا، يعني لي كوردوني ديالها ولا بيان سور الاحداثيات ديالها. وبيان سور ا بي متجه ا بي شنو هما الاحداثيات ديالها؟ شوفوا معايا الاحداثيات. تو سامبلومون الاحداثيات مثلا غناخذ ا هي هادي، هاي ا. دونك انا قلت لك تمم ليا ا بي، بغيت بي فين غتكون؟ بحيث ان المتجه اي كتساوي ا بي. شوف معايا كل متجهتين لهما نفس المنحى، اوكي نفس الاتجاه ونفس المنظم فانهما متساويتين. يعني تو سامبلومون ماشي مشكل تكون هاد المتجهه ماشي منطبقه على المتجه ا بي ولكن راهم متساويين. متفقين؟ يعني شوف معايا كيفاش دابا غنتمم بي. شنو قلت لكم؟ متجه ا بي كتساوي اي، يعني تو سامبلومون غنشد هاد المتجهه اي وغندير لها الازاحه. باش كنقول الازاحه ما كنبدلش المنحى ديالها اتجاه والمنظم، يعني فوق طاق نحطها هنا. دونك نفس المنظم بيان سور، يعني باغ اكزومبل كوم سا بيان سور غتعطيني بيان سور هاد المتجه هنا غتعطيني ا بي. دونك هادي بيان سور هي المتجهه ا بي اللي كتساوي بيان سور اي. متفقين؟ شوف معايا اكس بي هو هذا اولا ايكغيك بي هنا ماشي كوم سا مي كل نقطه نفس الطريقه اللي درت مع ام. يعني هاد الشيء شويه يعني مركب، حاولوا تخيلوا معايا نفس الطريقه اللي درت مع كروند ام غديرها مع ا ومع بي. متفقين؟ يعني تو سامبلومون باغ اكزومبل هادي باغ اكزومبل كوم سا، يعني غتعطيك هنايا مثلا هذا هو اكس ا، هنا غتعطيك مثلا هو ايكغيك ا. اوكي وهنا غتعطيك بيان سور زد بيان سور زد باسكو يعني هادي باغ اكزومبل يعني كوم سا، يعني كدير متوازي مع هادي يعني كوم سا يعني زد ا. متفقين؟ نفس القضيه مع بي. يعني كنتمنى يعني تكونوا تخيلتوا معايا هادشي، حاولوا تخيلوا معايا باسكو يعني شويه يعني فكروا صعيب ترسموا مزيان. حاولوا يعني تخيلوا معايا نفس الطريقه غنديروها مع بي. دونك يعني فاش كنقول بيان سور اللي بغيت يعني الافصل يعني اكس تو سامبلومون راه هو ايكغيك اولا اكس بيان سور اكس في هذه الحاله راه هو اكس بي وكنقص منه اكس ا. كنتمنى يعني تكون تبان لكم. دونك بيان سور يعني هذيك المسافه اللي غتكون هنا هي نفس المسافه اللي لقيتها هنا هي اكس. دونك يعني غتلقى مثلا نديرو مثلا باش تفهموني. دونك باغ اكزومبل كوم سا فريمون يعني سا. دونك غتعطيني مثلا هادي هي ايكغي اولا اكس ا اولا اكس بي عفوا. هنا بيان سور غتعطيني مثلا هنايا هي ايكغيك بي، هنا بيان سور غتعطيني مثلا غتكون النقطه هنا هي زد بي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا تخيلتوا معايا. متفقين؟
دونك لاحظوا معايا مزيان، يعني هادي تو سامبلومون هي غنشد هادشي كامل وغنقص منه هادي، اوكي. يعني باش تعطيني هاد اكس، يعني اكس شنو هي؟ اكس بي ناقص اكس ا. ايكغيك تو سامبلومون هي ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا، و زد اللي هو زد بي ناقص زد ا. نتمنى يعني تكونوا فهمتوا معايا هادشي. تو سامبلومون نفس الطريقه هادي غنعوض هنا داكشي، اوكي. يعني المتجه بيان سور فاش كنقول المنظم تو سامبلومون راه هو المنظم ديال المتجه ا بي، يعني المسافه راه هو المنظم ديال المتجه ا بي. اي بيان سور تو سامبلومون هي اكس بي ناقص اكس ا أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ أس 2. غنعطيكم واحد الحاجة مهمة باش تعقلوا عليها، زائد زد بي ناقص زد أ أس 2 الكل جذر مربع. هنا إلا درت إكس أ ناقص إكس بي واش كيغير شي حاجة؟ نو، كيبقى داكشي بغي. علاش؟ حيت عندي أس 2. فاش كنقول أ ناقص بي الكل أس 2 راه هي بي ناقص أ الكل أس 2. علاش؟ حيت ناقص واحد أس 2 هي واحد. متفقين؟ يعني هادي دائما بغي، يعني واخا نقلب هادشي ماشي مشكل. متفقين؟ غير عقلوا على هادي سامبلومون ديال المسافة. نعطيكم يعني شي مثال. بيان دونك ركزوا معايا مزيان في المثال باش تفهموا الخاصيات. دونك شي مثال بسيط. دونك مثال باغ اكزومبل نعتبر المتجهتين اي ذات احداثيات مثلا اي الاحداثيه ديالها 5 مثلا 2 4 و في الاحداثيات ديالها مثلا 2 3 1 مثلا، و نقطتين ا و بي مثلا ا غناخذ الاحداثيات ديالها مثلا 1 1 2 متفقين، و بي غناخذ الاحداثيات ديالها هما اكس يغريك زد. متفقين؟ دونك نقول لك السؤال الاول احسب جداء السلمي ل اي و في، يعني اي خلوي سكالير افيك في. دونك شنو كدير الطريقه ديالنا؟ بصحيطه كتسد الاحداثيات كديرهم يعني بطريقه عموديه فيرتيكال، يعني 5 2 4 نفس الترتيب. اتونسيون ما ديرش ما تبداش من العكس، دائما من اليسار، كتبدا من اليسار. متفقين؟ قلت لكم على حساب بيان سور اي جي كا، يعني اللي كيكون في اليسار اللي هو كيكون مضروب في اي، اللي من بعد اللي في جي من بعد في الكا، اوكي. يعني نفس الترتيب، يعني اللي اي هو اللي كيكون فوق من بعد جي من بعد اللي في كا، اوكي. بيان سور بوان كوا نفس الطريقه طق كنحطو عموديين، يعني 2 3 1. تو سامبلومون شوفوا معايا 5 في 2 يعني مباشره، اوكي 10 زائد 2 في 3 هي 6 زائد 4 في 1 اللي هي 4. دونك النتيجه هي 20 مباشره. متفقين؟ بيان. دونك دابا غنقول لك حدد، شوف معايا السؤال ديالي، حدد اكس و ايكغيك و زد. شنو هما اكس و ايكغيك و زد؟ هما احداثيات النقطه بي، حيث هاد المتجهه اي كتساوي المتجهه ا بي. ثم احسب المسافه ا بي، ثم احسب المسافه ا بي. دونك يعني قلت لك حدد لي اكس و زد بحيث ان اي كتساوي ا بي. دونك لاحظوا معايا مزيان، اي كتساوي ا بي. شنو قلت لكم قبيله؟ يعني 5 شنو غادي يساوي ليا؟ بيان سور فاش كنقول اي كتساوي ا بي، يعني وشنو هما الاحداثيات ديال ا بي؟ نعطيكم الاحداثيات ديال ا بي باش تفهموني مزيان. الاحداثيات ديال ا بي شوف معايا مزيان. دونك ا بي الاحداثيات ديالها غنديرهم كالشكل التالي ما بين اقواس. دونك بالنسبه للافصول وبالنسبه للارتفاع وبالنسبه للارتفاع، عندي ثلاثه ديال الحوايج. بالنسبه للافصول كنسد الافصول ديال بي وكنقص منه الافصول ديال ا، يعني كنبدا من اليمين وكنقص منه اليسار. دونك بي شحال بي؟ هو اكس، غنقص منه كوا نقص منه الافصول ديال ا. الافصول ديال ا هو 1 ناقص 1. الارتو ديال بي ناقص الارتو ديال ا، يعني ايكغيك ناقص 1. وبالنسبه للارتفاع، الارتفاع ديال بي ناقص الارتفاع ديال ا، يعني زد ناقص 2. فهمتي؟ دونك هادشي بيان سور قلت لكم المتجه ا بي شنو كتساوي ليا؟ كتساوي المتجه اي. دونك هادشي كيستلزم ليا ان يعني الافصول كيساوي الافصول، الارتو كيساوي الارتو، والارتفاع كيساوي الارتفاع. يعني غندير هنا مثلا كوم سا لا كوم سا. دونك غنشد هنا بيان سور الافصول هو الاول اكس ناقص 1 ايكغيك ناقص 1. متفقين؟ اي بيان سور زد ناقص 2. اي بيان سور لاحظوا معايا نفس فين هي اي ها هي. دونك غندير بيان سور 5 2 4، يعني كتكون كنقول لك هذا المتجه كتساوي هذا المتجه. يعني فاش كنقول المتجه كتساوي المتجه يعني 5 كتساوي هذا الافصول
2 كتساوي هاد الارتوب، و 4 كتساوي هاد الارتفاع. يعني هاد الشيء يكافئ ان اكس ناقص 1 كتساوي 5. يعني اكس كتساوي شويه عليكم ماشي مشكل، اكس ناقص 1 كتساوي 5، اكغيك ناقص 1 كتساوي 2، و زد ناقص 2 كتساوي 4. متفقين؟ بيان. دونك يعني هادشي يكافئ ان دونك يعني اكس كيساوي 6، اكغيك كيساوي دونك يعني 3 غادي تجيب الطرف الاخر، زد كتساوي 4 زائد 2 يعني 6. تو سامبلومون اذا ب الاحداثيات ديالها هما 6 3 6 6 3 6. بيان. دونك دابا قال لك حسب لي المسافه ا بي. دونك بيان سور المسافه ا بي نحسبوها يعني مباشره، نحسبها لكم هنا. ا بي شنو كتساوي جذر مربع بيان سور اكس بي ناقص اكس ا. اكس بي شحال كيساوي؟ قلنا هو 6، غتنقص منه اكس ا. فين هي ا؟ هي هادي. دونك يعني 6 ناقص 1 الكل أس 2. ها هي هادي، يعني 6 ناقص 1 هي 5، يعني 5 أس 2 مباشرة. متفقين؟ نديرو مباشرة 5 أس 2 زائد بيان سور دابا إكغيك بي ناقص إكغيك أ. دونك يعني 3 غنقص منها 1، يعني هي 2 أس 2. متنساوش أس 2، عندي أس 2. وزد بي ناقص زد أ، دونك بيان سور هي 6 غتنقص منها بيان سور زد أ اللي هو 2، يعني 6 ناقص 2 يعني 4، يعني زائد 4 أس 2. ولا الحاسبات كنتو تحسبوا هاد القيمه. دونك شحال تعطيكم؟ مثلا 25 غتزيد عليها 4 غتزيد عليها 16. دونك بيان سور 25 زائد 4 زائد 16. دونك هاد النتيجه شحال؟ نشوفوا الآلة الحاسبه ماشي مشكل. دونك تقريبا كتساوي 3، ماشي تقريبا 100 اكيد. دونك 3 جذر مربع 5. متفقين؟ دونك تاكدوا من النتيجه. بيان. دونك هذا هو بيان سور هو المثال. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا مزيان. دونك دابا غنمسح السبوره كامله باش نمروا لفقره جديده. اوكي، نتمنى يعني تكونوا فهمتوا معايا لحد الان. ما بغيت نعطي بزاف ديال الامثله حيت هادشي سهل. غتعقلوا لي على الخاصيات، راه الخاصيات كطبقوهم. بيان سور قلت لكم او افصل اكس ارتب اكغيك والارتفاع زد، في افصل اكس بريم والارتب اكغيك بريم والارتفاع زد بريم. تو سامبلومون يعني كيولي عندي فاش كندوي على اسباس كندوي على 3 ديال المحاور، يعني كيولي عندي افصل ارتب وارتفاع. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور حنا كنا كنعرفوا المستوى تو سامبلومون يعني هو البلان او اكس إيكغيك. يعني كنتعرفوا غير على جوج ديال المحاور، يعني او اكس و او إيكغيك. مي هنا غنتعرفوا على 3 ديال المحاور. قلت لكم اساس متعامد ممنظم كيحقق ليه كالتالي. دونك بيان سور كتكون بيان سور الاسره اي جي كا خصها تكون ماذا؟ اسره حره. دونك يعني شنو قلت لكم اسره حره؟ يعني اللي خديت 3 ديال المعاملات الفا بيتا غاما وضربتهم في المتجهات في لي فيكتور اي جي اي كا، وقلت لكم كيساوي المتجهه المنعدمه بيان سور كندير مع الجمع. دونك هادشي كيستلزم ان الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي صفر. دونك الا لقيت هاد الشيء دونك تكون بيان سور عائله حره. متفقين؟ دونك شنو تكونوا فهمتوا معايا لحد الان.